السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله يلقاكم في تمام الصحة والعافية. غنقدم لكم هذا الطبق كيجي مدغمر ولذيذ بزاف. غنبداو بالمقادير على بركة الله والطريقة. عندي الحيمات ديال الدجاج كيف كتشوفوا على حسب نتوما افراد الاسرة ديالكم. المهم بطبيعة الحال يكونوا منقيين ومغسولين بالحامض، شوية سكنجبير. ضفت عليهم هنايا واحد البصله اللي كشلطتها، وضفت غادي نضيف واحد مطيشه مقطعه قطيعات صغار وقزبور ومعدنوس. ضروري انا كنخلطهم بجوج، قزبور ومعدنوس. صافي كان ان شاء الله غادي دابا ملي حطيتهم غادي ندير شوية ديال الزيت. بالنسبة للزيت البنات انا كندير الزيت الرومية، كنديرها بواحد الكمية اللي شوية زايدة شوية. من بعد غادي ندير التوابل. بالنسبة للتوابل عندي هنايا الملحة، وعندي هنايا الابزار، وغادي ندير البنات شوية ديال التحميره. هنا انني عندي الحيمات قلال، غادي ندير غير القياس ديال التوابل، وغادي ندير الحرقوم. هنايا الحرقوم بلدي. صافي البنات، بالنسبة اللي بغات تضيف شوية ديال السكنجبير على حسب الاختيار، انا غادي نضيف واحد شوية. وكندير البنات انا القزبور يابس مطحون. بالنسبة للقزبور يابس البنات راه كيقولوا ليه سيد التوابل، صراحة زوين بزاف في المذاق. صافي البنات غادي نرد كلشي كيتشحر يتقلاو شوية. صافي غادي نمرق عليهم بالماء ونخليهم يطيبوا على خاطرهم كيف كتشوفوا. اهو البنات والثوم ضروري انكم ديروا الثوم، ديروا بودره ديال الثوم، ولا ما عندكمش ديروا فصوص ديال الثوم، 3 الفصوص ديال الثوم حكوهم. صافي غادي نخلي كلشي يطيب على خاطرو، العافية مهيله. صافي حتى كتبدا ديك هادي ملي البنات كيتشحر هاد المطيشه خص ضروري انها تدبل شوية. نحاول انني معاك هكا باش بالمعلقه باش معاك مزيان. صافي هذا البنات من بعد ما تشحر كيف كتشوفوا. صافي غادي دابا نقلبهم مزيان باش يتشربوا ديك المريقه، كنمرقهم وكنخليهم يطيبوا. نتمنى ان شاء الله الفكرة تكون واضحة وتنال الاستحسان ديالكم. اللي بغات فيها البنات البصله كثيرة تضيف واحد البصله مشلضه هكايا من الفوق وتخليه يطيب، الا بغات هكايا شوية دغميره كثيرة. وهذا هو الطبق ديالنا البنات. من بعد ان شاء الله ما كنمرقوه وكيطيب كيجي الشكل ديالو مدغمر البنات، وكيجي زويون. كيف قلت لكم البنات ضيفوا الزيتون وضيفوا البصله من الفوق الا بغيتوا البصله، بغيتوا المريقه بزايد كيف كتشوفوا انا ضفتها هكايا. صافي. وهذا هو الطبق ديالنا البنات. بغيتو تنقصوا شوية داك المريقه ما تخليوهاش بزاف، لكم الاختيار. بغيتو تخليوها هكا شوية فيها المرقه خلوها نتوما على حسب الاختيار. هادو هما المريقه ديالنا البنات، كتجي فنيونه كتجي لذيذة ما شهيتكم فيها. وان شاء الله يعجبكم محتوى قناتي ويعجبكم لا فيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.